إذا كنت من المتابعين الجدد، اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. يعني من الصبح هسه ناشر صورتي ولا تعليق ولا لايك. انا اعلمك حسوني من ترجع البيت بسيطة بعيني، انا ابوك ما تعلق لي، ما تعطيني لايك، شوف شو اسوي بك اليوم. بسيطة بعيني، شوفك ابوك شلون ما تعطي لايك. يابا الله يساعدك. هلا هلا بسورها ونورها، هلا يابا، هلا وليدي، هلا بسورها ونورها، هلا يابا، هلا بحزام ظهري يابا. يابا احنا بعد ماكو يعني صارت ميانه انا وياك، ولا عبالك انت ابني ولا انا ابوك. ليش يابا شكو صاير؟ يعني من كذب ولك ابوك من الصبح لهسه ناشر صوره. ايه ما تعطيه لايك، ما تعطي explore. explore يابا، explore. اي تعال علمني بالحكي بعد، علمني. وهي اسمها explore. يلا يلا يلا. يا وسفه عليك ابني، يا وسفه والله، والله نكست راسي، نكست راسي والله من نص المشتركين والمتابعين. انا قلت عندي ابني سام ظهري، قلت يساعدني والله، من انشر صوره يعطيني لايك، يعطيني explore. يابا explore، explore، اجيب واعلم بيك. استلم من هالجيل، جاي يعلمنا على الفيس ويعلمنا على اللايكات وما نعرف. انا هسه لو قبل كنت شاب، انا هسه انا اوصل اعجابي 1000، مو مثلك. هو غير يستقر مهند يا يابا، تجابك على هالسالفه. قبل وين كان عندكم فيس؟ وين كان عندكم ذن السوالف؟ كانت هي الزفه مالتكم بعربانه وحصان وتزفون. الاسعاف مالكم يا يابا كانت البعير، الاسعاف مالكم رحمه لوالديك. طبعا كبرنا بعد، كبرنا ترى ملحق عليه من الشاب، كنت النظرة واحدة اوقع 20. ولا يقعد راحة مهند. اي ولا يقعد غير راحة لو يستقر مهند. لا انتم هسه الجيل الجديد هسه قمتوا عاد تقومون تمسخرون بروسنا. انتم وينكم وين شروكم؟ عبالي صاير شي يا يابا، كأنك على explore، كأنك على تعليقات، كأنك على لايكات، لا اشبعك explore وشبعك تعليقات وشبعك. الله اكبر عليك يا يابا. ايه الحلاوة على هاي سهلة. ايه سهلة بسيطة. من نشرتكم بالشوارع عود واطلق امك وخليكم حالكم حال مجادي، بسيطة اقول لك سهلة. طلق امه على مود التعليق؟ اي على مود التعليق. يعني تطلق امه على مود التعليق؟ تعليق و explore. explore يابا. تعال علمني على الحكي، تعال اطلع برا، اطلع قم، اطلع برا، اطلع. بهاي اللحية يابا، بهاي اللحية، بهاي اللحية. طلق امك، طلق امك، دخلت اطلع اطلع ابوك لا ابو امك. ويهدم بيتي وانا اشرد بالشوارع. تعال بابا حسوني تعال، الشاقة وياك يا معود تعال. يابا جيتك جيتك. تعال يا معود. جيتك يابا. تعال. هلا وليدي تعال، الشاقة وياك يا معود، اقعد. هسه وليدك صرت ياباني. تعال حبيبي. تعال شوف. تريد تطلق امي يابا؟ لا بابا، شلون اطلق امك؟ لا تخاف ما قلت لك. اكرم ربنا سبحانه وتعالى. بس شوف لي هذه نونه الحنونه، مين هذه؟ من هي نونه الحنونه؟ وهي طبت لي خاص بابا. طبت لك خاص نونه الحنونه؟ بس حلوة مبينة والله. ها يابا، ترى هاي ام نونه الحنونه، دير بالك. سويت لك كمين. لا والله. ايش بيك يابا؟ توك تريد تطلق يابا. الشيطان الرجيم. ايش بيك يابا، ايش بيك؟ اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. يابا امي. ها يابا ايش بيك؟ توك تريد تجاهلنا بالشوارع وهاي. ما ادري ايش بيه، صفار سخن. كذب كذب يابا، كذب كذب. ايش بيك؟ كذب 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 يابا. نعم انها المخدرات. ابويا راح.